الجهات المعنية شنو يعني وقيادات الأماكن؟ العمليات. إيش تعني الأماكن؟ قيادات العمليات. إيه. وقيادات العمليات. وقيادة العمليات. وقيادات. ايش تعني الاماكن؟ والله ما نعرف ايش تعني. وقيادات. يعني شنو؟ لا لا لا، ما تخترع. مو تخترع، ماكو اختراع، اختراع ماكو اختراع. راه دكتور. من الساعة وترى اللجنة ضرورة فتح ولا المولات. ترى تغلق المولات. لا لا، وترى اللجنة فتح المولات لفترة 3 ساعات يوميا. 10 للوحدة، 10. من الساعة 10. 12، 12 الوحدة. ما يخالف يا أخي، من ال 11 للوحدة، من ال 10 للوحدة. هو راح يقرأها. بس راح تقب اليوم. بس هاي ما لقيتوا لنا الا هاي، جيب هذا بابا الخرقة مالك، جيب الكتاب مالك. اليوم راح تقب والله عليك. هلكتونا خاطر نبي محمد، ايش هاي صارت كلها صمو. هاي عند دار المكتب مال رئيس الوزراء. شنو هذا لك معود يا سيف يا ابني؟ هسه هاي كلهم صموا وذابين علي، شو الوضعية هاي لكم؟ والله اللي ضرتونا. بعد ما علي وصموا. اللي تاخذه من عندي لان القنوات مرتبطة ويانا. يعني هو يقول لك. بس ايه، هو انتظرك، سقمنا فد وصلخنا فد اشارة.